Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Donc رجعت لكم بهاد لا فيديو هادي وفي هاد لا فيديو هادي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم quelques examens يعني بروبوزي يعني على حساب ليكزامان لوكال اللي غادي يكون من هنا ان شاء الله واحد 2 سيمين ولا 3 سيمين. دونك اللي بغيت نشير ليه هو ان هاد لي زيكزامان لوكو راه ما كيكونوش صعاب بزاف، يعني كيكونوا دي كيسيون تري فاسيل وكيكون يعني في المتناول ديال الجميع. يكفي انني نكون فاهم لي كور ديالي وخادم دي زيكزارسيس وخادم نماذج وان شاء الله راه كلشي كيخدم مزيان. دونك على حساب الطلب المتزايد ديال التلاميذ على حساب هاد لي زيكزامان التصحيح ديالهم ارتئيت انني ندير واحد دو زيكزامان ولا 3 افيك لا كوريكسيون ديالهم ونشوفوا كل اكزامان بلا بارتي ديالو كومبريهنسيون langue et grammaire et la partie production écrite. كيف ما كتعرفوا في ليكزامان لوكال هذه 3 بارتي كل بارتي كتكون عندها يعني واحد النصيب من النقاط. فبالنسبه لا كومبريهنسيون جينيرالمون كيعطيكم واحد 5 ولا 6 كيسيون كتكون عليها 6 بوين 6 ديال النقاط. لا بارتي لونغ اي غرامير اللي كتخص لي كور دو لونغ اي لي كور دو كومونيكاسيون اللي عندكم كتكون عليها حتى هي 6 بوين يعني في توتال 12 بوين. اي لا ديرنيير بارتي اللي مهمه بزاف واللي عليها 8 بوين اللي هي لا برودكسيون اكريت سوا كيعطيوكم ان سوجي ولا دو سوجي مي لا بلوبار دو طون كيعطيو ان سول سوجي. دونك غادي نبداو مع هاد ليكزامان لوكال نيميرو 1 يعني هاد النموذج من الامتحانات المحليه رقم 1. كيف ما كتشوفوا هنا عندنا لو تكست يعني ديال لا باز اللي غنبازيو عليه وعندنا لي كيسيون دو كومبريهنسيون. في الجزء الثاني ديال الفيديو غادي نشوفوا لونغ اي غرامير ديال هاد ليكزامان وفي لا بارتي الاخرى غادي نشوفوا لا بارتي برودكسيون اكريت. الوغ نبداو على بركه الله ليكزامان ديالنا. دونك برومييرمون قبل ما نقرا لي كيسيون نجاوبوا عليهم جو في لير لو تكست غنشرحو مزيان وابخي غادي نجاوبوا على دي كيسيون ونعطيكم اون ميثود جينيرال باش نجاوبوا على لا بلوبار دي كيسيون اللي كيكونوا بروبوزي في لا بارتي كومبريهنسيون. Alors, on commence. Salé le 24-2005. Donc, Salé, c'est le lieu de la lettre. Le 24-2005, c'est la date. يعني إمتى تكتبت هاد la lettre. Cette partie خاصة باش بلي coordonnées de l'émetteur يعني المعلومات الخاصين بالإيميتور. Donc, ياسين قاسمي كندير les informations ديالو يعني le nom, le prénom et l'adresse. نقدر نزيد le numéro de téléphone. نقدر نزيد حتى l'email. Donc 12 rue Caire, يعني زنقة القاهرة, donc la capitale de l'Égypte. Salé, donc هادو normalement c'est l'adresse. Yassine Qasmi c'est le nom et le prénom de l'émetteur. Cette personne-là كنسميوها يا إما émetteur ou la expéditeur. C'est la personne qui rédige la lettre. Alors, في الكوتي الاخر عندنا ا مسيو لو مير دونك الى السيد يعني العامل او العمده ديال المدينه اللي ديال صالي. لادريس ديال نورمالمون لا ميري دونك سي لو 45 افوني نخيل صالي. وهاد لي زانفورماسيون كلهم كيتسموا لي كوردوني دو ريسيبتور او لي كوردوني دو ديستيناتير. دونك الطرف الثاني في هاد لا لتر سي لو مير هو العمده او العامل ديال المدينه. دونك هو الطرف الثاني كنسميوه يا اما ريسيبتور ولا ديستيناتير. وهاد لي زانفورماسيون كلهم كيتسموا لي كوردوني دو ريسيبتور بيان لي كوردوني دو ديستيناتير. ابخي اون باس ا لوبجي. من الشكل ديال لا لتر كتبان بان هاد لا لتر سي اون لتر كونفونسيونيل. علاش؟ حيت عندنا 8 بارتي فيها 8 ديال الاجزاء ولا 8 ديال العناصر. اوتوماتيكمون إلا كانت اون لتر كونفونسيونيل غادي نقول في بالي تقدر تكون اون لتر دو دوموند d'autorisation ولا اون لتر دو روميرسيمون ولا اون لتر دانفيتاسيون. يعني نتوما قريتو 3 ديال لي تيب ديال لا لتر كونفونسيونيل. لا لتر كونفونسيونيل سي اون جينيرال وفي لا لتر كونفونسيونيل كنقدروا نلقاو 3 د الانواع. يعني واخا ما تفهمش نتا لا لتر الا قال لك لو تيب دو لا لتر كتمشي لوبجي. من لوبجي كتعرف واش لا لتر دو دوموند d'autorisation ولا لا لتر دو روميرسيمون ولا لا لتر دانفيتاسيون. دونك سي اون لتر دو دوموند d'autorisation وهادشي عرفتو يعني غير من خلال لوبجي. Après l'objet cinquièmement nous avons la formule d'appel كنقدروا نسميوها اوسي لا فورمول دونطري ولا لا فورمول دوفيرتور. هي لا فورمول اللي كنفتتح بها لا لتر ديالي. هانتوما كتلاحظوا مازال ما يعني ما بديتش انني يعني في لو تكست ديال لا لتر. دونك كاينه واحد لا فورمول كتكون اون بريف كتكون مكتوبه افيك بوليتيس سوا تلقى مسيو لا مسيو لو ديريكتور. دونك كي بارل دون سيت فراز سي ياسين قاسمي ا مسيو لو مير.
Notre association Ibtassim, donc Yassine Qasmi غادي نفهم بأنه c'est le président de l'association Ibtassim هو الرئيس ديال هذه الجمعية أو لا c'est un membre ولا يقدر يكون غير عضو منها وكيتكلم مع لو مير باش يطلب منه l'autorisation باش يدير شي مسألة معينة. Donc notre association Ibtassim sollicite. شنو كنقصدوا بلو verbe solliciter c'est le verbe أو لا le synonyme du verbe demander. دونك قال له الاسم ديال الجمعيه ديالنا كنطلبوا منكم فوتر اوتوريزاسيون يعني السماح او الاذن ديالكم d'organiser une journée sur les dangers de la cigarette le 1 mai. ديما هاد الفراز اللي كتكون ورا سوليسيتي لوتوريزاسيون كيكون هو الموضوع ديال لوتوريزاسيون وديما كيسولك في هذا في لي كيسيون على شنو كيطلب ياسين قاسمي من الطرف الثاني اللي هو لو ديريكتور او لو مير. غالبا هاد لا ريزون كتكون ديما في لو ديبي ديال لو كور. دونك نوفو بريسيزون دونك انا كيتكلم مع نورمالمون بلونو يعني لونو كيتكلم يعني باسم الجمعيه كلها. دونك هنا قال له بغينا ننظموا اون جورني واحد اليوم خاص بلي دونجي غنتكلموا فيه على الاخطار ديال لا سيجاريت او لو طاباجيزم التدخين بصفه عامه لو 1 ماي. لاحظ معايا بانه كتب لا لتر في لو 24 يعني 20 في شهر 4 والحدث اللي بغى ينظمه وبغى ياخذ الاذن من عند هذا المدير هذا حتى لو 1 ماي يعني باقا واحد 10 جور. علاش؟ حيت نورمالمون عاد غيجاوبوا يا اما المدير ولا لو مير غادي اكسبتي ولا غادي يغوفوزي وعاد غينظم الحدث ديالو. Donc nous vous précisons que la participation à cette manifestation donc قال له كنشيروا بان المشاركه في هذه التظاهره sera gratuite غتكون بالمجان يعني اي واحد بغى يشارك في هذه التظاهره دونك يقدر يحضر. Le nombre maximum donc انا كنعطيه des informations sur l'événement يعني هذا l'événement شنو غادي يكون فيه لي ديتاي ديالو الى غير ذلك. Le nombre maximum de personnes attendues donc قال له هنا العدد يعني اللي كيتقدر ديال الاشخاص اللي غيشاركوا غالبا غيكون بريسك تقريبا واحد 60 بارتيسيبون لو 60 بيرسون يعني غيكون شي 60 مشارك او مشاركه. vous trouverez 6 juin قال له غادي تلقاو مع هذه الرساله يعني ضمن هذه الرساله معها لا ليست دي بيرسون مونداتي يعني هاد 60 ديال هاد الاشخاص اللي غيشاركوا الى غير ذلك غادي تلقاهم في واحد لا ليست pour assurer la bonne organisation de l'événement باش يعني يدوز هذا الحدث هذا في واحد الشكل اللي هو ناجح ويعني يسهروا على التنظيم ديال هذا الحدث هذا في يعني في اجمل حله الى غير ذلك. فهاد لا ليست هذه راه غالبا يكون كاتب فيها لي نون اي لي برينون دو شاك بارتيسيبون وحتى لي كوردوني ديالو يعني لادريس لو نيميرو تيليفون اكسيتيرا. هنا من نوتر اسوسياسيون حتى ليفينمون سي لو كور دو تكست يعني النص ديال الرساله. ولا ديرنيير فراس كيف ما كتعرفوا سي لا فورمول الا كانت عندنا ديال لا فورمول دابيل فبيان سور كتكون عندنا اون فورمول في الاخر ديال الرساله. في هاد لا ليتر كونفونسيونيل كنسميوها فورمول فينال دو كونجي او دو بوليتيس. دونك غالبا كيقول لك يعني ريليف لا فورمول دو بوليتيس راه هي هاد الاخرى هادي دون ليسبوار دان اكوي فافورابل. دونك يعني هنا بطريقه غير مباشره كتقولوا كنتمنى الجواب ديالكم يكون ايجابي. جو فو بري داغريي مسيو لاسيورونس de croire à l'assurance de ma considération distinguée. Donc c'est la formule de politesse. Voilà. Le dernier élément de la lettre conventionnelle, c'est Yassine Qasmi, c'est la signature. Donc il y a la lettre dialna. Donc nous avons des questions les غنجاوبوا عليهم à partir du texte. خصك تعرف بان لا بارتي كومبريهنسيون ما كتزيد حتى شي حاجه من عندك. يكفي انك تقرا لا lettre ديالك مزيان تعرف تحللها غتجاوب ديريكتومون على لي كيسيون. Alors, s'agit-il d'une lettre personnelle ou conventionnelle? Donc, on a question le genre de la lettre, le type de la correspondance. واش نهضركم هاد لا lettre غادا تكون personnelle ou administrative باش تستافدوا معايا مزيان وتحضروا ليكزامان يعني مزيان وتكون واحد النتيجه. غادي ديروا بوز لا فيديو في هاد الوقيته هادي غتجاوبوا على هاد لي كيسيون وعاد من بعد تستأنفوا لا فيديو تشوفوا تقارنوا لي ريبونس اللي درتو مع لي ريبونس اللي غادي ندير انا وتما غادي تكون واحد الاستفاده. اي حاجه صحيحه سي بون راك فاهمها والحاجه اللي غلطتي فيها هي اللي غادي تعاودها وتخدم عليها باش في ليكزامان ان شاء الله تجاوب عليها بنفس الطريقه. s'agit-il d'une lettre personnelle ou conventionnelle? دونك ديما في الامتحان نحاول نربط السؤال بالجواب ما نجاوبش داك الجواب يعني اللي مباشر.
Donc, à partir de la structure de cette lettre, elle comporte 8 éléments. Il y a les éléments. Donc, automatiquement, c'est une lettre conventionnelle. S'agit-il, il s'agit, l'inversion de sujet de la question, il s'agit d'une lettre, on a une question de choix, personnel ou conventionnel. C'est une lettre conventionnelle. Il a dit que, par exemple, justifie ta réponse, parce que cette lettre est normalement composée de 8 éléments. On a dit que Yassine Qasmi a écrit la lettre à une personne importante, ou la personne importante, c'est le maire. Il m'a dit complète le tableau qui se propose à les examens. Donc, relève l'émetteur. L'émetteur, c'est l'expéditeur, la personne qui a rédigé la lettre. Je connais que c'est Brissal. Il y a une de la partie ou la signature. Le récepteur, c'est le destinataire. Il y a émetteur, expéditeur ou المرسل, récepteur, destinataire ou المرسل, il est. Donc l'émetteur, c'est Yassine Qasmi. C'est la personne qui a rédigé la lettre et qui l'a envoyée à Monsieur le maire. Voilà. Le récepteur, c'est le maire. Le lieu et la date, le lieu et la date, je commence par le lieu, Salé. La date, c'est le 24 avril 2005. La formule d'appel, voilà la formule d'appel après l'objet et avant le corps. Donc 1, 2, 3, 4, 5. Donc l'élément 5 de la lettre conventionnelle, c'est monsieur. Il est égal la formule de politesse. Voilà la formule de politesse, dans l'espoir, ça distingue. La question 3, que demande Yassine au destinataire? Dans la lettre de Yassine, normalement, il y a le maire. La plupart du temps, la question qu'elle au début du corps. Donc voilà, Yassine sollicite l'autorisation au maire d'organiser une journée sur les dangers de la cigarette. يعني بغا يطلب منه الإذن باش ينظموا نورمالمون واحد اليوم خاص بالأخطار ديال التدخين. دونك غادي نربط غير السؤال بالجواب وغادي نبدا بلو سوجي. دونك غتحيدنا كو ديال لا كيسيون. Yassine demande au destinataire. Yassine demande, sujet verbe toujours, au destinataire, complément d'objet indirect. Premièrement, il demande quoi? Il demande l'autorisation. L'autorisation de faire quoi? D'organiser une journée sur les dangers de la cigarette. يعني في التظاهرة بغاو يوعيو بلي دونجي بالاخطار اللي كتسببها لا سيغاريت بالنسبة لأي فيمور اكسيتيرا. يعني غيخدموا يعني من الجانب يعني التوعوي. Ils vont faire des campagnes de sensibilisation pour sensibiliser tous les fumeurs des dangers de la cigarette. La question 4, quel document, شنو هو الوثيقة أو l'élément, العنصر présente-t-il اللي قدم نورمالمون ياسين قاسمي en plus de la lettre؟ يعني بالإضافة لهذه الرسالة ما رسلهاش بوحدها، ما رسل معها واحد le document كان قالها لنا هنايا. Vous trouverez ci-joint la liste. Donc هو رسل مع avec la lettre une liste des personnes mandatées. يعني القائمة ديال الأشخاص اللي غادي يشاركوا في هذه التظاهرة. دونك غادي نربط السؤال بالجواب. Il présente en plus de la lettre شنو غيرسل؟ une
une liste des personnes, des participants normalement, des personnes mandatées. يعني الأشخاص اللي غادي يشاركوا في التظاهرة. Répondez par vrai ou faux. Donc, pardon. On va répondre par vrai ou faux. La première phrase A. L'émetteur demande l'autorisation. Wesh l'émetteur هنا ياسين القاسمي كيطلب l'autorisation من le maire. Oui, c'est vrai. ولكن واش باش ينظم une conférence sur l'environnement باش ينظم واحد التظاهرة خاصة بالبيئة؟ Non. هنا le sujet c'est la cigarette. Donc c'est le tabagisme ماشي l'environnement. يعني حتى لهنا كانت لا phrase vrai. كل ما كملش القرايه كنت غادي نكتب فغي ولكن خصني ديما في لي فراز ديال فغي فو نقرا توت لا فراز باش نعرف واش لا فراز يعني اي توتالمون فغي او لا فيها اون بارتي فغي اون بارتي فوس. دونك كيف ما كتشوفوا هنا لا فراز اي فوس دونك سي فو. La participation à cet événement المشاركه في هذا الحدث هذا قلنا ياسين القاسمي ne sera pas gratuite ما غتكونش بالمجان. دونك ils doivent payer خصهم يخلصوا باش يحضروا. هو شنو قال لنا؟ قالنا la participation à cette manifestation sera gratuite. Donc on a la phrase affirmative, on a la phrase négative. Donc automatiquement la phrase est aussi fausse. Donc c'est faux. Maintenant mes chers élèves, on va passer normalement à la deuxième partie de la langue et grammaire. دابا نشوفوا لا دوزيام بارتي ديال هذا ليكزامان اللي هي لا بارتي ديال لونغ اي كومونيكاسيون اللي كتكون ديجا نوتي سور 6 بوين كتكون عليها 6 ديال النقاط وكتكون يعني متعلقه بلي كور ديال الغرامير اللي قريتو في الدوره الاولى. باغمي لي كور اللي كيتحطوا بزاف في ليكزامان اللي هي لو كور الاول دوموندي اكسبتي ريفوزي اون اوتوريزاسيون. دوزيام كور ريميرسيي افيك او سون انتنسيتي. troisième cours inviter accepter refuser une invitation. Puis شفتوا le cours ديال exprimer ses goûts et ses préférences, le jugement valorisant et localisé. Donc عندكم 6 ديال لي كور وغالبا كيركزوا على دوك لي 4 ولا لي 5 لي كور الاولين وخصوصا الدرس ديال demander accepter refuser une autorisation, inviter, accepter, refuser une invitation. هادو parmi les cours اللي كيتحطوا بزاف ودابا ان شاء الله نزيدو نشرحوهم يعني في لي فيديو الجايين ان شاء الله. Donc la première question, complétez les phrases par. غتكمل هاد الجوج ديال الجمل بوحده من هاد 4 ديال الكلمات اللي عطاو. دونك الكلمات اللي عطاونا انونيم شي حاجه اللي ديجا مجهوله. كوري الكترونيك يعني هو واحد الميساج ولا واحد الميسيف ولا واحد لا ليتر اللي كتكون يعني في يعني كنستعملوا الانترنت يعني باغ بي سي كنصيفطوا واحد الرساله الكترونيه هي كوري الكترونيك. بيرسونيل شي حاجه شخصيه. مانوسكريت شي حاجه مانيوال شي حاجه كتكتب علامه يعني باليد. كنقرا لا فراز ديالي كنشوف لو سونس ديال لا فراز وكنشوف الكلمه اللي غتناسب داك الفراغ. cette lettre est écrite pardon on a عاودنا لو مو دو فوا. donc cette lettre est écrite à la main. donc هاد الرساله تكتبات باليد. لا lettre نورمالمون نقدروا نكتبوها على la main نقدروا نطابيوها في لورديناتور وبالتالي فاش غنطبعوها غتسمى اون لتر امبريمي. دونك كاين جوج الانواع ديال لي لتر كاين الرساله اليدويه والرساله المطبوعه. دونك الا كانت الامان كتسمى مانوسكريت. دونك سي اون لتر مانوسكريت الرساله اليدويه اللي كانت مكتوبه الامان. لي زامي ايشونج دي لتر باغ انترنت. دونك هنا لي زامي كيتبادلوا رسائل كل ما قالوش لنا باغ انترنت راه نقول سي اون لتر بيرسونيل يعني اونتر دي زامي. ولكن هنا قال لي كيتبادلوا رسائل عبر الانترنت. دونك كيتواصلوا عبر الانترنت دونك كيتواصلوا برسالات الكترونيه. الرساله الالكترونيه اون فرونسي سي لو كوريي الكترونيك. دونك سي ان كوريي الكترونيك. فوالا نشوفوا لو دوزيام اكزرسيس يعني ليكزرسيس اللي لا بلوبار ديال لي زيليف كيخليو خاوي وما كيجاوبوش عليه. جو سي با واش كيخلع طابلو ولا شي حاجه مي سي كيسيون دو ريديجي اون فراز. شحال من واحد تقدر تكون ديجا عنده لا ريبونس ولكن ما عندوش لا ميثود.
يعني هو ديجا يعني كابابل انه يكتب هذيك لا فراز اللي بغا، ولكن صافي هو خدا داك الفكره من عند لي زوطخ ديال ان الطابلو لا برودكسيون راه صعيبه انت اللي خصك تكتب. مي بون انا راه كلشي عندي هنا في هاد لا ريبونس اللي كيكونوا عاطيني، كندير غير واحد المجهود شخصي وكنكتب لا فراز ديالي. وهاد لي كيسيون ديال لو طابلو راه كيكون عليهم 1 بوين، يعني انا راه كاين 1 بوين 1 بوين، يعني راه 2 بوين، ولا مشات لك 2 بوين هنا ومشات لك دي بوين في بلاصه اخرى راه غيبقى والو. والانسان يحاول لا بلوبار دو طون يركز على لا بارتي كومبريونسيون اي لا بارتي لونغ اي غرامير اللي كتكون عليها 12 بوين، يعني ما كاين لا برودكسيون ايكريت لا والو. Alors, quelqu'un tu demandes à ton professeur l'autorisation de faire un exposé. À partir de la situation, أول حاجة كنحدد الدرس اللي عندي هنايا، c'est demander l'autorisation. فهاد لو كور هذا شفنا 3 verbes، شفنا demander l'autorisation، شفنا accepter l'autorisation، وشفنا refuser l'autorisation، وشفنا des phrases كنستعملوهم أو des expressions. Donc, كتذكير ديال الدرس pour demander une autorisation, on peut utiliser plusieurs expressions. شفنا l'expression est-il permis de, est-il autorisé à, je vous demande l'autorisation de. شفنا surtout واحد expression اللي كنستعملوها بزاف، est-ce que je peux، وكتكون dans un contexte اللي هو interrogatif. ou la peux-je, l'inversion de sujet, واش ممكن لي، ou la puis-je, etc. donc نتعقل غير على هاد l'expression منين يقول لك في الامتحان tu demandes l'autorisation à quelqu'un de faire quelque chose، يعني كطلب الاذن من واحد الشخص معين تستعمل هاد l'expression هاد. وشفنا pour accepter une autorisation on dit oui avec plaisir، oui pourquoi pas، شفنا avec joie، شفنا aussi je suis d'accord، oui je veux bien، etc. شفنا عاوتاني pour refuser، يعني الشخص الثاني اللي رفض كيقدر يقول non je ne suis pas d'accord، je ne peux pas vraiment، etc. etc. donc هنا قال لي tu demandes l'autorisation. شنو كناخذ من لا سيتوياسيون؟ لا بيرسون كي بار سي توا، انت اللي غتكلم. دونك هنا غاتيماجيني كوم ان ديالوج، انت غتكلم مع من غادي يتكلم؟ مع طون بروفيسور، مع الاستاذ ديالك. هادشي ما كنكتبوش، هادشي كامل ما كنكتبوش. tu demandes à ton professeur l'autorisation، ما غاديش تكتبها، كتفهمها. يعني انت غتكلم مع الاستاذ ديالك كطلب منه الاذن باش هذيك باش هي اللي غتاخذها انت اللي غتبقى عندك في الجمله. يعني هاد فيغ ان اكسبوزي هي اللي غادي ناخذوها سولمون، يعني هي اللي نقدروا ناخذوها في لينونسي باش نكتبوا. يعني غنيماجيني انا غنقول للاستاذ، غنقول له كنطلب منك الاذن باش ننظم واحد ولا نقوم بواحد البحث، واحد العرض بغيت ننظموه عندك في القسم. دونك هو راه غالبا غادي يقول لك وي افيك بليزير، شوازي لو تيم، غيعطيك الموضوع اللي غادي دير اي تو فا ريديجي ولا تو فا فيغ سي اكسبوزي. الوغ غنجي انا شنو هي العباره اللي غنستعملها بوغ بارلي ا ان بروفيسور؟ مسيو، يعني باش تكلم مع استاذ tu vas lui dire monsieur d'abord. On a l'expression de demander l'autorisation هي الاولى، est-ce que je peux، est-ce que je peux، وغناخذ l'expression ديالي est-ce que je peux، déjà je peux مصرف، donc le verbe تاعنا يكون à l'infinitif. est-ce que je peux faire un exposé، je sais pas تقدر تقول تاع علاش sur، ودير الموضوع مثلا sur la cigarette، sur l'environnement، sur la pollution، etc. نقدروا نعوضوا هاد l'expression هادي اللي درتها من الدرس l'expression est-il permis de، monsieur est-il permis de faire un exposé sur je sais pas la pollution. او نقدروا نعوضوا est-ce que je peux، سيروا غير الطابلو اللي عندكم في هذا راه غتلقاو des expressions équivalentes ديال هادو. كاينه monsieur je vous demande l'autorisation de faire un exposé sur la pollution، etc. يعني كاين plusieurs expressions. انا عطيتكم expression اللي تقدر تستعملها في اي contexte فاش يقول لك tu demandes l'autorisation à quelqu'un de faire quelque chose. دونك هكا كنكتب لي نونسي ديالي. ندوزو دابا هنا عطاونا لا ريبونس، عطاونا لي نونسي، يعني بحال غنديرو العكس، يعني عطاك لي نونسي عطاك لا ريبونس، انت غتكتب لا سيتوياسيون. لا سيتوياسيون خصك تعرف ان خصك دير فيها ثلاثه ديال الامور مهمين. دونك لا بيرسون كي بارل، la personne à qui on parle
et de quoi يعني sujet علاش غادي تهضر معاه يعني ثلاثه الامور خصك تحط لهم في لا سيتوياسيون نقرا لا فراز ديالي نفهمها اي بوي غادي نشوف لو كور ديالي وغنشوف شكون اللي غيكون كيتكلم ومع من وعلاش راه ا بارتير دو لينونسي وي on peut prendre un café ensemble donc انا كنلاحظ بان عندنا وي donc c'est une réponse favorable غير هاد وي راه فيها accepter وي ولكن واش accepter l'autorisation ولا accepter l'invitation واش قبلتي الاذن يعني عطيتي الاذن لواحد الشخص باش يدير واحد الحاجه او لا tu as accepté l'invitation يعني هنا بحال هاد الجمله هادي عراض عليك شي واحد وانت قبلتي العراضه ديالو وي on peut prendre un café ensemble وي نقدروا ناخذوا قهوه نمشيو للقهوه نمشيو مجموعين avec plaisir هنا راه غالبا الشخص الثاني راه il t'a invité راه عراض عليك في الاول قال لك مثلا si tu es libre cet après-midi est-ce qu'on peut aller au café normalement ensemble انت جاوبتي هنايا دونك قبلتي الدعوه ديالو دونك هنا الدرس اللي عندنا سي يعني نورمالمون اكسبتي لانفيتاسيون دونك مثلا غادي نقولوا انت مثلا في الجمله ومع ملي تكون كتكلم مثلا مع طون امي مثلا الصديق ديالك هذه مهمه يعني شكون كيتكلم ومعاه شنو كدير هنا tu acceptes هنا راك قبلتي كون كانت عندنا نو نقولوا tu refuses tu acceptes avec ES tu acceptes l'invitation de ton ami voilà d'aller الموضوع ديال العراضه سي باش تمشيو او لا دو بروندر ان كافي يعني d'aller au café ou bien de prendre un café d'aller au café voilà غادي نكون كتبت une situation l'essentiel خصني نعرف لا سيتوياسيون شنو خصني ندير فيها لا بيرسون كي بارل à qui on parle شنو هو لو كور اللي عندنا شنو هو الموضوع ديال هاد لا فراز وهاد الشيء كناخذو نورمالمون من لي لونس دوزو l'exercice 3 relève une expression servant donc ملي قال لي relève c'est à partir du texte يعني خصني نرجع لو تكست ديالي دونك نرجع لو تكست ديالي فوالا ونستخرج une expression servant à demander une autorisation الا رجعتوا معايا لو تكست ديجا كاينه واحد الجمله كتعبر على لوتوريزاسيون ديجا مكتوبه فيها لوتوريزاسيون هي في الاول فاش قال له نوتر اسوسياسيون ابتسم سوليسيت فوتر اوتوريزاسيون دو انت ماشي كتكتب الجمله كلها غير ليكسبرسيون اللي استعملها ياسين القاسمي باش يطلب الاذن راه هي داك سوليسيت فوتر اوتوريزاسيون دو دونك نوتر اسوسياسيون ابتسم سوليسيت ça veut dire demande l'autorisation de. Voilà. Donc seulement l'expression qui sert à demander une autorisation à partir de la lettre. Donc maintenant on va passer à l'exercice 4. Remplace les expressions soulignées par des équivalents. بحال هاد لي كيسيون تما كيقدروا يكونوا في l'examen. Donc هنا طلب مني انني نعوض quelques expressions déjà citées في هذا لو تكست او في هذا ليكستري بدي زيكيفالون يعني بدي اكسبرسيون اخرين عندهم نفس الوظيفه ونفس الدور ديالهم غير هو منين جيت بغيت تعوض ديما خذ واحد المساله معينه الا كان عندك لو نونس يعني لو مو سولينيي كوم ادجيكتيف غتعوضو بادجيكتيف عنده لو ميم سونس الا كان فيرب غتعوضو بفيرب كان فيرب انفينيتيف فيرب انفينيتيف كان فيرب او بريزون غتردو فيرب او بريزون كان عندنا ادفيرب غتعوضو بادفيرب كان عندنا ان نو غتعوضو بان نو يعني كتعوض لو مو بان اوتر مو دو لا ميم كلاس غراماتيكال جو لي ليكستري d'abord chaque maison a un petit jardin fleuri pardon كل منزل كيحتوي على واحد لو بوتي جاردان فلوري دونك كل منزل عندها واحد جردة فيها دي فلور اكسيتيرا هنا قال له سي شارمون جادور En fait, Montréal est une grande ville du Nouveau Monde. فهاد l'extrait غادي نفهم بأن la personne qui a rédigé cet extrait, il décrit la ville Montréal اللي كتواجد في les États-Unis اللي في الولايات المتحدة. هنا normalement c'est un extrait normalement اللي استعمل فيه des jugements valorisants. شنو هو un jugement valorisant? C'est exprimer tout simplement un point
de vue positive sur normalement un sujet, un thème, une idée, etc. دونك هو فاش كتبغي تعبر على واحد الرأي إيجابي وشفنا في لو كور باش نعبروا على أننا معجبين بشي حاجة كنستعملوا des adjectifs comme c'est merveilleux, c'est formidable, c'est beau, c'est extraordinaire, c'est captivant, c'est charmant, etc. Donc, تقدر تعوض هاد c'est charmant بهاد des expressions اللي قلت أولا des verbes. شفنا le verbe adorer, j'adore. شفنا le verbe admirer, j'admire. شفنا le verbe aimer, j'aime ou bien j'aime beaucoup, etc. Donc, نقدروا نعوضوا c'est charmant c'est magnifique. تقدر تعوض c'est charmant c'est extraordinaire, c'est incroyable, c'est formidable, c'est etc. Donc, adjectif, l'essentiel, c'est le C plus adjectif. J'adore, نقدروا نعوضوها par exemple, j'aime beaucoup. Donc, attends, on a un verbe conjugué, حنا عوضنا un verbe conjugué, un adjectif. Donc, c'est bon, هكا غادي نكونوا صحنا la partie 2 كيف ما كتشوفوا اللي très facile. يكفي أنني نكون مريفيزي لي كور ديالي وعندي une méthode de travail. كنتمنى نكون فتكم في هاد لا بارتي ديال langue et grammaire. ندوزو دابا لا troisième partie ديال هاد l'examen اللي هي لا partie production écrite. Maintenant غادي نشوفوا لا troisième partie ديال هاد l'examen اللي هي لا partie production écrite اللي هي لا partie la plus importante في أي examen. Donc قبل ما نكتب أي sujet ولا أي rédaction ديالي نقرا لو سوجي ديالي نستخرج لي زانفورماسيون اللي غادي نحتاجهم في لو سوجي وعاد نبدا لا ريداكسيون ديالي. قبل ما نشرح هاد ليكزامبل هذا فرجعوا في هاد الوقيته هادي ديروا بوز لا فيديو ورجعوا لا فيديو ديال كومون ريديجي اون لتر دو فو. راني عطيتكم ان بلان كيفاش تكتب لا لتر دو فو باش تهنأ واحد الشخص معين بواحد المناسبه. ها كيفاش تكتبها عطيتكم ان بلان سي اون جينيرال صالح لاي لتر. هو نيت اللي غادي نخدموا عليه دابا. دونك ما فيها باس اللي داخل عندي دابا ليكزامان يرجع لهذاك لا فيديو راه ديجا نورمالمون داكشي بيان اكسبليكي باش منين نكتب انا هاد لو موديل تعرفوه منين جاو تما راه مشروح اون ديتاي. الوغ قبل ما نبدا لا ريداكسيون ديالي نقرا لو سوجي ونستخرج لي زانفورماسيون اللي غادي نحتاج وعاد نبدا لا ريداكسيون ديالي. Donc, à l'occasion de son anniversaire, هذه مهمة بزاف مناسبة العيد الميلاد ديالو. écris à ton ami. écris انت اللي غتكتب à ton ami الصديق ديالك une lettre رسالة dans laquelle tu lui présentes tes meilleurs vœux. donc اللي فيها غادي تقدم له أجمل المتمنيات dialogue. Donc, quand tu écris une lettre de vœux, c'est quoi une lettre de vœux? C'est une lettre qu'on écrit à des personnes pour féliciter à l'occasion d'un événement heureux. Donc, la lettre de vœux, quand tu vois l'ashkhas, كنعرفوهم يقدروا يكونوا des amis ou là des proches ديالنا ou là un membre de famille وكنهنئوه يعني بواحد المناسبة اللي كتكون فيها الفرح comme un mariage, un anniversaire, un baptême مثلا, une réussite au baccalauréat. Je sais pas, donc et occasion اللي كتكون فيها la joie. Donc qu'est-ce que tu dois dans lettre dit pour partager avec lui normalement sa joie, etc. C'est une façon sincère باش تعبر انت على normalement les sentiments de joie ديالك لهاد الشخص هذا. alors اول حاجه غنكتب لي دو كوريسبوندون اللي كتكلم عليهم لا لتر ديالنا شكون المرسل وشكون المرسل اليه. دونك قالك انا ايكري دونك سي توا كوم اليف انت اللي غادي تكتب لا لتر لمن غادي تكتبها لطون امي دونك للصديق ديالك. مي قلنا ان امي وداروا لنا او اونتر بارونتيز تقدر تكون اون امي صديق سي با غراف. ما تجيش انت في لا لتر وتكتب مثلا ان بير ولا اون مامون ولا ان فخير. الا كتبتيها راه سي اور سوجي دونك خصك تحترم لي زانديكاسيون اللي كيعطوك ديجا في لو سوجي. غنفهم بان الا كنت انا هو المرسل راه نورمالمون دي سي اون لتر بيرسونيل دونك جيكري مون برينون à la fin de la lettre. يعني في لا سينياتور خصك ضروري تكون كاتب السميه ديالك انت وهاد لامي ولا هاد لامي غادي تكتب السميه ديالها في لا فورمول دابيل حتى هذيك الشهر ولا سالو سي بون. وغنفهم بان هاد لا لتر هادي راه سي اون لتر بيرسونيل دونك خصني نحترم لي 5 éléments ديالها. دونك اون كومونس توجور بار لو ليو اي لا دات. دونك هنا في السوجي ما عطاوناش انك كنتي في شي مدينه او شي حاجه دونك غادي تكتب لا فيل اللي فيها انت باغ اكزومبل صالي غابه كازابلانكا فيرغول ضروري ندير فيرغول
عاد نجي نكتب لا دات ديما كتكون دونك كنكتب لو جور لو موا اي لاني فوالا دونك نكتب التاريخ مثلا ديال ليكزامان نتوما غالبا ندوزو لو فرونسي في لو 14 دونك لو 14 ونكتب لو موا جانفيي سي ميو بحال هكا 2020 ان شاء الله غتكون 2020 ندوز دابا لا فورمول دابيل لا فورمول دابيل انت غتكتبها للصديق ديالك دونك الا كان ماسكولين غادي دير شيخ ماسكولين سي كوم سا ودير امي الا كانت اون في بنت غادي تكتب الشيخ كوم سا افيك او اكسون غراف سور لو او اللي قبل ودير امي افيك او او لا تقدر هاد لامي تسميه تعطيه واحد الاسم دير فيرغول الشيخ ايوب ولا الشيخ امينه مثلا ابخي غادي نمشي لا فورمول فينال ولا سينياتور لساني لا فورمول فينال عطيتكم دي فورمول فينال اولا دو كونجي انا ما نقولوش دو بوليتيس حيت ماشي اون لوتر كونفونسيونيل دونك تقدر دير بصفه عامه ابيانتو جو تومبراس افيكتيوزمون اميكالمون اميتي اكسيتيرا ولكن في لا لتر دو فو خصك تكتب شي فورمول فينال اللي عندها سياق مع الكونتكست اللي عندها نورمالمون معنى مع الكونتكست اللي عندنا مع هذا السياق هذا باغ اكزومبل تقدر دير ميور فو اجمل المتمنيات اولا توت مي فيليسيتاسيون اجمل التهاني ولا تقدر تقول له جو تو فيليسيت اون دوزيام فوا دونك مثلا غادي نديرو ميور فو في لا فورمول فينال لا سينياتور كيف ما قلنا انا هو ليميتور دونك غنكتب لو نون ديالي انا باغ اكزومبل معاد seulement le prénom في لا lettre conventionnelle يعني demande d'autorisation de remerciement كنديرو لو نون et le prénom الى مثلا كاين في دي سوجي اللي قال لك écris la lettre à la place de نبيل كتب لا lettre في المكان ديال نبيل يعني راه ماشي انت هو المرسل انت اللي كتبتي ولكن كتبتيها بلاصه واحد شخص اخر دونك خصك تاخذ السميه ديال هذاك الشخص وديرها هي اللي ديرها في السينياتور يعني ديما خصك تقرا السوجي تحدد لي دو كوريسبوندون ليميتور اي لو ريسيبتور باش ما تخرجش على الموضوع وباش تكون لا ريداكسيون ديالك جوست اهم حاجه هي لو كور هي اللي كتخلع التلامذ يعني لا بلوبار دو طون ما كاينش مشكل رجع لا فيديو ديال comment rédiger une lettre conventionnelle de demande d'autorisation de remerciement et d'invitation فيديو فيهم ثلاثه كاين عاوتاني comment rédiger une lettre d'invitation ديجا كاين طريقه حفظها كاين ديجا une lettre normalement de vœux comment rédiger une lettre de vœux يعني مشروحه هي اللي ديالنا دابا وكاين عاوتاني لي ريسي comment parler de toi يعني كيفاش تكلم على نفسك شفنا عاوتاني السوجي ديال parler de ta ville de ta région etc. وكاين عاوتاني السوجي ديال parler de son collège حتى هو يعني كاع لي سوجي اللي كيقدروا يكونوا في ليكزامان كلهم كاينين بلي فيديو ديالهم راجعهم وراه غادي تكتب اون بون برودكسيون ايكريت دونك نبدا لو كور ديالي الا رجعتوا لو سوجي غادي تلقاو هذه لا فراز اللي كنبدا بها بصفه عامه سي افيك اون grande ou une immense pardon donc grande ou la immense joie que j'ai appris la bonne يعني هاد السطر هذا كتكتبو بصفة عامة في أي لتر دو فو la bonne nouvelle de يعني هنا كتقول له في هذا السطر الاول بان يعني بفرح كبير تلقيتي الخبر ديال وكتكتب هنا السميه ديال المناسبه هنايا عيد الميلاد انا قال لك الوكاسيون دو سون انيفرسير مناسبه عيد الميلاد ديالو هو غتقول له هنايا بفرح كبير تلقيت الخبر ديال عيد الميلاد ديالك دونك غالبا ملي كتكون عندنا في سوجي سون كنردها طون في سوجي الا كانت عندنا صا غنردها طا في سوجي الا كانت عندنا سي غنردها تي في سوجي حيت هنا كتكلم بلو تو نتايا دونك علاش حيت عندنا اون لاتر بيرسونيل ما كيكونش فيها لو فو دو بوليتاس دونك لا بون نوفيل دو طون انيفرسير ديما كنبدا بهاد لا فراز هادي كنعطي الاحساس ديالي و ميم طون كان انونسي لوكازيون ولا ليفينمون اللي كاين في هاد لا لاتر دو
من بعد كندوز وكنزيد نوصف لي سونتيمون ديالي كنبينو بانني حتى انا فرحان له بهاد المناسبه. جو سوي تو سامبلومون تري زورو. الا كنت اولا الا كنتي مادموزيل يعني اون في بلاصه اوغو غتقولي لي اوغوز. انا نكتبهم هنا باش ما تخلطش الامور. جو سوي تري اوغوز ولا جو سوي تري كونطونت انا فرحانه. باش نكتب لك هاد الاسطور هادو je suis très heureux, je suis très heureuse de t'écrire Céline. Voilà le premier paragraphe. رجع ديما كنخلي واحد البارتي هنا باش يبان داكشي عندي بيان اورغانيزاي تكون لا ميزون باج ديالي مزيان. دوز دابا الفقره الثانيه. في هذه المناسبه السعيده نورمالمون كنهنئك وكنقدم لك اجمل المتمنيات. دونك غادي تقول له بصفه عامه اون سيت جويوز اوكازيون لا اون سيت اوروز اوكازيون هذه بصفه عامه. اوكازيون جو تو فيليسيت كنهنئك اي جو تو بريزونت كنقدم ليك مي سانسير فو ولا مي ميور فو. كنجي لو ديرني باراغراف وكندير هاد لي فو شنو هما وكنستعمل لو فيرب سويتي او بريزون اتمنى لك. جو تو سويت جو تو سويت ولا جو تيسبير وكتعطي واحد 3 ولا 4 ديال لي فو ديالك ويكونوا عندهم علاقه بيان سور بهاد لوكازيون اللي عندي هنا بهاد المناسبه. دونك جو تو سويت كنتمنى لك مثلا السعاده لو بونور فيرغول كنتمنى لك الصحه لا سونتي. نقدر نقول له الازدهار في الحياه ديالك لا بروسبيريتي النجاح لا réussite. دونك فاش كنذكر بليزيور زيليمون كنبقى ندير دي تير نورمالمون دي فيرغول بور ايفيتي لا ريبيتيسيون او ليو دو دير اي حتى الاخرى عاد ندير اي. مثلا حياة جميلة اون بال في. بحال هاد لي سوا كتحفظهم وكتشوف انت على حساب لوكازيون. بحال دابا مثلا الا قال لك ريوسيت او باكالوريا تقدر تذكر شي جوج من هادو تقولوا اون بون كونتينياسيون اولا اون بون شونس ولا ان بون كوراج يعني مسيره موفقه حظ موفق الى غير ذلك. الا مثلا كان ان مارياج غادي تقول له مثلا جو تو سويت لو بونور لا سونتي اي مثلا اون في بلان دامور مثلا ولا بوكو دونفون مثلا. دونك هاد لي فو كيكون متعلقين بهاد لوكازيون اللي هنا. دونك اتونسيون ما دير شي حاجه اللي هنايا يعني في هاد لي سوي وما يكونش عندها علاقه مباشره مع لو سوجي او مع لو تيم اللي عندنا. وهكا غادي نكون كتبت اون تري بون ريداكسيون احترمت فيها لي 5 اليمون دو لا لاتر بيرسونيل. كتبت يعني على حساب السوجي اللي طالبين لي يعني ما خرجتش على الموضوع ديالي وداكشي ما قل ودل. وديجا لا لاتر بيرسونيل كتكون اون بريف يعني ما خصش تكون طويله بزاف. باغ كونطخ لا لاتر كونفونسيونيل كيخصها تكون ان بو ديتايي شويه. دونك هكا غادي نكونوا سالينا هاد لا فيديو هادي. سمحوا لي طولت عليكم شويه مي حاولت انا في هاد ليكزامان انني نشرح بزاف ديال النقط يعني كنجاوبوا على ليكزامان وكنحاول ندير دي رابيل على لي كور اللي دازوا من قبل باش كلشي يفهم باي طريقه. كنتمنى ان شاء الله دوزوا ليكزامان كلكم يعني في اجمل الاحوال وتجيبوا دو ميور نوت ان شاء الله. هذاك هو الفضل ديالي انايا. اي واحد يعني عاد دخل عندي يعني في هذا الفيديو هذا وكيشوفني اكسيتيرا يرجع يشوف لي فيديو اللي قبل ديال المادتين الفرنسيه وديال الفيزيك راه كاين دي كور دي زيكزيرسيس اكسيتيرا. ما تنساوش انكم تبارطاجيو كو سوا هاد لا فيديو او لي فيديو بريسيدونت مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده اكسيتيرا. كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. نتلاقاو في ان اكزامان اخر ديال لو فرونسي وديال الفيزيك ان شاء الله. كنتمنى لكم التوفيق. prenez soin de vous.
à très